السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم اخواتاتي؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين مع الجري؟ كي دايرين مع الاحوال؟ نتمنى تكونوا بخير. جمعه مبارك. هذا العيد، هذا الفيديو ديال امس، واليوم خرجنا باش نشريو اللي خاصنا واللي باقي خاصنا. مشينا للقريه الصينيه، لقينا الزحام، الطوموبيله ما لقيناش فين ستاسيونيها. ايوا دخلنا، شريت هذاك الشيء بالجري بالجري وما لقيتش كيفاش نصور، الزحام بزاف سبحان الله العظيم. الناس كلهم خارجين، اجواء صراحة ديال العيد، واخا الاجواء ديال المغرب شي حاجة لا يعلى عليها. ومن بعد شريت شي حوايج ومشيت لدانوب لانني خاصيني شي couvre-lit ات للدراري، فيها التخفيضات، وسط التخفيضات. ودخلت شفت ال couvre-lit ات زوينين، ولكن ما لقيتش التخفيضات صحيح اللي قايلين وداك الشيء. وانا بغيت للدريه بنتي شي couvre-lit ولا شنو. شوف هذا بغيت ناخذو زوين، بغيت نديرو في ال fauteuil. وهنا ال couvre-lit ات كاينين، ماشي ما كاينينش، على مزويناتهم، على الانواع والاشكال، عندهم داك الشيء زوين بزاف. وهاد ديال الفوطات زوينة ديال الحمام وداك الشيء. ولقيت ال couvre-lit ات ولكن ما لقيتش فيهم discount بصراحة، لقيتهم شوية، بغيتهم حتى ينقصوا شوية في الثمن ونشريهم. اما في القرية الصينية ما لقيتهمش زوينين بزاف. انا كناخذ شي ماركة زوينة، زيد الماء زيد الدقيق، كتبقى لك مده. كاين هنا ما يتشاف، دانوب كناخذ عندهم الاشياء كتبقى ليا شحال. ايوا صافي، شفت لتحت ما كاينش هداك الشيء، قلت نطلع نشوف couvre-lit لبنتي الفوق. وفي نفس الوقت دوروا معنا وتشوفوا الدنيا، عندهم داكشي زوين صراحة دانوب، وعندهم داكشي ديال البيت ديال كلشي كلشي داكشي. الانسان اللي كيبغي شي حاجة زوينة وتبقى ليه. ايوا جيت البلاصة ديال الدريات، لقيت، ماشي ما لقيتش، ولكن ال couvre-lit ات قال لك لا ما بقاوش عندنا، هذوك ديال التخفيضات كلهم هزوهم الناس. قال لي جي من بعد العيد. ايوا غنشوف، لا ما كانش غنشوف في SHEIN، حيت متعوده ناخذ من عندهم، غنشوف في SHEIN. جمال الوجود بذكر. هنا عندهم المعينات زوينين صراحة، اللي خديتي الماعن زوينين، هادو ديال الكوفيات وديال الاتاي، عندهم الاشكال والانواع وفي الالوان صراحة. ايوا وعندهم هادو ديال هاد القراعي، خديت بحالهم ولكن انا خديتهم في العود تنصايبهم ليكم. وهنا الا بغيتي تاخدي الطاقم ديال الطباصل بكل شيء، اليوم احسن ما تبقاي ديري الطبسيل من هنا الطبسيل من هنا. كانوا دايرين فيهم discount، لكن دابا باقيين دايرين لهم 39 ريال، شوية طالعه. ايوا صراحة مرة مرة كنمشيو حنا ناخذو في discount، كتكون discount نقصين شوية، كينقصوا صحيح. ايوا فاش كتكون الامور طالعه راه حنا كنوقفوا شوية. هادو الاماكن كله ديال العود زوين، عندهم هداك الشيء في العود. الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة. هنا عندهم الكيسان ديال الاتاي ديال العصير، عندهم هداك الشيء صراحة روعه، كيبردوا لك القلب لا خديتي من عندهم شي حاجة، بحال هكا الضياف، بحال كنتي لولادك نيت، راه حنا ضياف مع بعضياتنا، يعني تغيير زوين. عندهم اشياء زوينة وخلاص. لما كيكونوا دايرين discount كتكون الامور زوينة، تقدري تقدمنا. خديت من عندهم شي حوايج دابا تنوريهم ليكم، نشاركهم معاكم. نيت من هذا خديت من عندهم هاد الطقم ديال العصير، فاش كتعصري العصير بغيتي ديهم معاك، بغيتي تخليهم في الدار بحال هكا زوينين، كيديروا في الاشكال والالوان. كاين اللي فيها 12 وكاين اللي فيها 6، وكل واحد كياخذ. ويبلغ سعد إلى منتهى، فؤاد شغوف إلى ربه أحد. هذه خديتها ديال الالومنيوم، قولي ديال الحديد. ديال الكيسان، كتحطي فيها الكيسان. كاينه ديال العود، انا مبغيتش ناخذ العود حيت لا خديتي ديال العود خاص يكون الطقم كله عندك ديال العود. وخديت هذه كتمشي مع كل شيء ديال الكيسان، كتحطي فيها الكيسان، حتى هي زوينة صراحة. أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى، فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع. وهادو كيسان تا هما يا خديتهم من عندهم، كانت déjà عندي كيسان ديال الاتاي ديالهم، زدت واحد الزينة وخديت الكيسان ديال العصير عندهم تا هما، لقيتهم عندهم بحالهم وانا ناخذهم. زوينين هادو صغار وكيعطيو وكيكونوا pratiques في العصير، ماشي بحال هادوك الطوال. يعني عيينا من هادوك الطوال، بغينا نغيرو صافي. شتي هادو طقم بحال بحال هادو كانوا عندي، وزدت هاد ديال العصير كيشبهوا ليهم، زدت من ديال الكيسان. وهاد هذه خديتها لبنتي قطاعه، كتبغي تقطع فيها وفي نفس الوقت زوينة حتى هي وحلوه، عجبتها وخديتها ليها. وهذه خديتها من عندهم ديال الفواكه، تقدري ديري فيها الكروس ديال الزرارع وديري فيها الفواكه، تليق لجوج الحالات. وخديت من القرية الصينية قبل ما ندير، خديت من عندهم هذا مع القرية الصينية، لقيتها عامرة كيف قلت لكم. خديت هذا المجمر، déjà عندي واحد صغير ولقيت هذا حتى هويا بحال الشكل ديالو عجبني خديته زوين. وخديت هاد البيجامه لبنتي نهار العيد نبغيو ندورو بها، كتكون خفيفة، ما عندنا الصهد بزاف صراحه عندنا الصهد وكاين الرطوبة هاد الايام، خاصها شي حاجة خفيفة وواسعه، ما يمكن لا تليق لا تلبسي لا قفطه لا تكشيطه لا والو والو، خاصك تلبسي شي حاجة خفيفة وعريضه. وجاتني pratique حتى هي وبارده وثوبها زوين. وخديت انا ليا هاد البيجامه باش نشقى بها نهار العيد، حتى هي زوينة. الواحد تا يسالي عاد يلبس عليه شي حاجة هكا ثقيلة، اما الشقة خاصك ضروري تكوني تلبسي شي حاجة جديدة ولكن شي حاجة خفيفة لك باش دوري. والصهد اختي صراحة ما نكذبش عليكم، الصهد عندنا بزاف والرطوبة، وزوينه حتى هي. ايوا هادو خديتهم من دانوب، خلطت شوية في هذا، هادو خديتهم من دانوب لقيتهم حتى هما دايرين فيهم discount. هذا عود القمر زوين، ريحته زوينة، ولكن اللي اروع الريحة ديالو هو هذا ديال coco ال vanille. باش نقول لك عنده واحد الريحة صراحة خطيرة، كديريها كتحسي براسك بحال انت في واحد ريحه زوينة زوينة. هادو الناس اللي عزيز عليهم coco ال vanille كيكونوا مخلطين، كتكون واحد الريحة في الدار زوينة. ومن بعد صافي جيت باش ندير هذا الزيت منسم، كنت كنسمو، كنت كنديرو دائما، ولكن عمرني ما صورته معكم. مع هذا العيد قلت نوري نصورو معاكم. هاد الزيت انا درت فيه هو زيت العود، درت فيه القزبر حبوب وسميتو عصاية سيدنا موسى، صافي هذا هو اللي كندير، واليازير هذا هو اللي كندير فيه هذا الزيت. والقرعه الاخرى درت فيها الثومه والقرنفل وحبه الهال. هذا تقدري ديري مع سميتو الشوا، كيعطي واحد المذاق زوين وبالزربه كيتنسم. عاد تحطي في واحد البلاصة سخونة يومين يوم كيتنسم صراحة. حطيه في واحد البلاصة وسدي عليه مزيان وديه وجيبي، والله حتى كيعطي واحد المذاق زوين. كنت كندير ديال الفلفله ولكن ما بقيتش، الاذواق، لكن هذا لقيت عليهم واحد المذاق كيكون زوين غير الشكل في الطياب. أعمال تغشى هواه إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. انا غندير معكم واحد الفطيره زوينة تعجبكم، لا تبعتوا المراحل بحالها ودرتوا بحالها راه غتشكروني والله حتى زوينة. كتاخدي القياس ديال الدقيق وتعجنيها، راك عارفه بالخميره تكوني درتيها مع السكر وخمرتيها صافي، وتعجني عجينتك وتجمعيها وتحطيها على جانب. كنتي باغا ديري وحده راه كتقسميها على جوج، كنتي باغا ديري جوج تقسميهم على 4 صافي. وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتمتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سوى. هنا البصيله كتشديها وتشحريها، تكوني حكيتيها في بلاصة غليظة وتشحريها وديري العطريه وكتزيدي عليها الجزر. انا ما درتش، درت الفلفله حارة جوجات، حيدت لهم الزريعه، كتجي ديك النسمه زوينة ديال الحروره. ودرت عليها الجزر، جزرة وحده، ودرت عليها بطاطا وحده، ودرت العطريه، ودرت تومة، يعني شي 3 الحبات ديال التومه، ودرت القزبر عاشقه، ودرت المليحه، ودرت الكمون حتى هي عاشقه، ودرت سميتو اش كيقولوا لي هذا عاشقه ديال التحميره، وعاشقه ديال السكينجبير. ما درتش الخرقوم البلدي صافي. وجمعت ودرت وتا جمعت هذا تا شحرته مزيان، وزدت الحامض المصير والعصير ديال الحامض المصير اللي كيكون، حيت انا ما دايرهش فيه الماء منو فيه. درت 2 عواشق ديال العصير الحامض اللي مرقده فيه الحامض، وزدت حويمضه. كتجي لاصوص ما نقولش لكم زوينة وفنه. وزدت عليها هذا بوطه ديال الطون، حيدت لها الماء وداك الشيء وزدتها. ومن بعد درت المعدنوس. دمع يسيل على مصحف به يصل الله صخما أتى، فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه. إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه. رجوتك عفوا ولا لي سوى، ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى، فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء. وهنا دهنت الفطيرات بالزبادي، يعني دانون مسوس صافي، دهنتهم بيهم ودرت المعدنوس من الفوق وتقبتهم دخلتهم الفران. هذه هي الفطيره ديالنا، صورتها لكم، يعني هما بجوج خرجوا صورت لكم هذه الوحدة. كيجيو واش نقول لكم زوينين وروعه من الداخل والمذاق واعر. ديروهم وجربوهم وقولوا لي في التعاليق ديالكم. وهذا العصير اللي قلت لكم راه جبت هادوك اللي وريتكم القريعات، عصرت العصير ديال التفاح والحامض ومع النعناع كيجي تا هو واعر، وتعشينا بيهم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتكونوا في الف صحة وسلامه، وما تنسوناش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة. وجمعة مباركة علينا وعليكم، ولا تنسونا باللايك والاشتراك وفعل الجرس وتعليقاتكم الزوينة، وبسلامة. وتصفو الحياة بنا.